السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. كما عودتكم اشاك فوا نتقاسم معكم ان بارفان. لو بارفان تاع اليوم c'est un parfum déjà connu par la plupart des filles يعرفوه، c'est le Good Girl. غادي نتقاسم معكم les notes تاع Good Girl, la tenue, le sillage et les différentes versions تاع Good Girl اللي خرجوا après. Dernièrement chaque parfum ولات تخرج la version classique من بعد plusieurs d'autres versions, soit تبدل la composition تولي يولي plus léger ولا يولي plus intense selon les notes, selon les ingrédients. غادي نتقاسم معكم Good Girl, Good Girl suprême, Good Girl eau de parfum légère, Good Girl very Good Girl le dernier. دونك اللي تبغي هاد البارفان تبع jusqu'à la fin. بلا ما نطول عليكم نبدو بسم الله. دونك البنات كما راكم تشوفوا انا عندي لو كوفري دو 80 مليلتر، فيه لو لي دو كور، فيه لا مينياتور تاع الساك وفيه لو بارفان. دونك لو بارفان غود جيرل انا شريته en 2017. سيتي لو بارفان اللي درته نهار عرسي، كان ديجا خرج، عجبني لو بارفان دونك شريته en grand format وان شاء الله راني باغي نعاود نرونوفليه بيسكو هادي راه غادي تكمل ما باقي فيها والو. Toujours de préférence تشرو le lait de corps avec le parfum pour meilleure tenue du parfum باش البارفان يقعد فيك، باش البارفان لا بومي تكون هيدراتي le lait la même senteur تكون فيك ديجا الريحه ولا بو تكون هيدراتي تشد beaucoup plus l'odeur وتزيدوا فوقها le parfum pour une meilleure tenue. La description du parfum Good Girl. Tout d'abord, c'est un parfum ambré floral. خرج en 2016. ملي خرج دار ضجة، كان بارتو، وين ما تروحوا تلقوا لا بوبليسيتي تاعه، وين ما تروحوا تلقوا لا سونتور، تلقوا لو بارفان. امبوسيبل وحده منكم ما تقول بلي ما فاتتش بهذا البارفان ولا ما شماتهش كلكو باغ. انا جاني ان كادو من عند، ما شريتهش دو فاصون، مشيت مي كنت في البارفومري جربته، كنت في اسبانيا جربته، كان هذا كي خرج. انا قلت لكم البارفان جامي تديروا لو بارفان وتحكموا عليه من الخطره الاولى اللي تشموا فيها، يليق تروحوا وتستنوا البارفان، سورتو الا كان البارفان يتبدل ديبار تاعه ماشي كيما لو فون تاعه، يليق او موا داك لو جور ديروا داك لو بارفان، تشوفوا شحال يشد فيكم، تشوفوا لا يتبدل ولا لا، تشوفوا لو بي اش تاع لابو تاعك، اسكو لو بارفان يولي اودور وحده اخرى. دي فوا البارفان يولي اودور كاع ماشي ما تعجبكش، ميم با تشميه في واحده اخرى يعجبك بصح فيك ما يعجبكش. دونك انا سيد داك الوقت ليدي ميلين لود بارفان عجبني، دونك بيناتهم خيرت رفدت ليدي ميلين وديته. بوكو بلوس كانوا دايرين لوفر تاع في ليدي ميلين، كانوا دايرين لا 80 مليلتر عندك لو لي 200 مليلتر اوفر. دونك انا رفدت، كنت بوكو بلوس انتريسي، عجبتني لودور سيرت ليدي ميلين باغمي لي بارفان بريفيري عندي، مي كنت بوكو بلوس انتريسي باغ لوفر. مشيت ديت هذاك لو بارفان عجبني ليدي ميلين، درت هذاك لي 2 جور ولا 3، مي توجور لو بارفان اللي سيته في يدي عجبني، سيتي هاد لو بارفان دو غود جيرل. دونك ابري وصيت عليه، جابه لي مون بير، جابه لي كادو تاع لو بارفان اللي درته في العرس تاعي. مي وصيته راني عاقله كان هو ما يعرفش بزاف لي بارفان، قلت له شوف غادي تدخل بارفومري تلقى صباط، رفد داك الصباط وجيب لي بوانتور كبيره. دونك كيما هكا جابه لي هاد لو بارفان. دونك بلا ما نطول عليكم البنات، سي ان بارفان خرج en 2016. سي ان بارفان امبري فلورال. لي نوت اللي فيه لا بلوبار لي نوت اللي نبغيهم، سي بور سا نبغي لا فيرسيون الاولى كاع اللي بانت في غود جيرل. دوك نحكي لكم على غود جيرل لود بارفان ليجير، غود جيرل سوبريم، فيري غود جيرل، ما جاونيش كاع كيما غود جيرل لود بارفان الاول. دونك لي نوت فيه لامونت ديجا انا نبغي لي بارفان ا باز دامونت كيما هيبنوتيك بوازون، فيه اموند امير، فيه اللوز المر اموند، فيه لو كافي، نبغي لي بارفان اللي يكونوا ا باز دو كافي تانيك كيما بلاك اوبيون، فيه لو كافي، برغاموت، لو سيترون، هذا يعطي بلوس دو ليجيرتي لو بارفان. دونك لي نوت
du cœur عندك la tubereuse le jasmin ما تجموش كاع fleur d'oranger par contre انا j'adore les parfums à base de fleur d'oranger l'iris ما تحسوش le côté poudré بزاف et la rose les notes du fond عندكم fève tonka le cacao j'adore les parfums à base de cacao praliné bois de santal donc غادي نتقاسم معاكم بشويه لا سنتور مي ترشوه الخطره الاولى تشموا ان تري بون بارفان جي ان بو بوازي ان بارفان جاي شباب بصح فيه واحد لا نوت لي بوازي ماشي بزاف ما على باليش لا وصلت لكم من بعد لو بارفان ابري 2 اور لو بارفان تانيك توجور يتبدل لا فلور دورانجي هذيك تعطيه واحد لا فريشور ما سي با ان بارفان فري نتفاهموا دونك غادي نقول لكم لي زوتر بارفان اللي خرجوا موراه ميم في لا ميم غام مي بلو فري دي بارفان بلو فري على هذا دونك قلت لكم لا فلور دورانجي هي اللي تمد هذيك جاسمين ميلونج تاع لا فلور دورانجي لا تيوبروز يعطيك ان بارفان اونيك لا توني تاعه البنات انا يشد فيا جوسكا كاع لا جورني 24 اور تاع لو لوندومان نشمه في لابو تاعي في لي فيتمون يشد فيهم جوسكا 3 جور و لو فون اللي يبقى فيك داك لو فون براليني داك لو فون تاع الكاكاو كي راكم شوكولا فانيي براليني ان تري بون بارفان ومشي ان بارفان كيما قلت لكم مي ترشوه لا بروميير فوا تشموه يبقى كيف حتى لا فان تاعه دونك يتبدل ان بارفان مورا خرج لوط بارفان ليجير لوط بارفان جي سونتي لوط بارفان ليجير اون امي كان عندها داتها هي ميم هي لو بارفان بور المارياج تاعها ما تبغيش لانتونسيتي كاع كيما غود جيرل هذا لوط بارفان مي دات لوط بارفان ليجير سي لا ميم بريسك سونتور ابار il est plus frais على هذا ميم c'est un parfum ombré floral بان en 2018 من بعد مورا خرج لو سوبريم بان en 2020 دار تانيك دار ضجة c'est un parfum ombré floral suprême يجي le même flacon يجي فيه les paillettes من تحت il est plus يقولوا il est plus sucré que هذا le parfum de Good Girl الأول انا ما عجبنيش تال تماك غادي نقول لكم علاه كل وحده و بريفيرونس تاعها بيسكو بلوزيور نوت تبدلوا فيه لي فروي دو بوا لو جاسمين في الديبار لو بروميي قلنا فيه لاموند فيه الكافي فيه هادو لاموند والكافي كاع قلعوهم ابري 2 اور مي ترشوه تبقى فيك فيف طونكا tubereuse toujours فيه قلعوا الفلور دورانجي اللي نبغيها انا اللي نميل ليها سوبريم مي مشيت البارفومري شميته شكروه لي ان تري بون بارفان ما عجبنيش بيسكو انا نبغي لو بارفان تاع الديبار اللي فيه دي نوت اللي نبغيهم انا فلور دورانجي لاموند لو كافي نوت دو فون الاخر لو بروميي فيه فيف طونكا فيه الكاكاو فيه البراليني لا فاني بوا د سانتال هادو كاع لي نوت تعطيك اون اودور تاع لا فاني تاع الكاكاو ديك لودور الشابه هنا مبدلينه باغ اون اوتر نوت فيتيفي جو سي با هادي نلقوها بوكو بلوس في لي بارفان بور اوم هذا هو السوبريم كاين لي زوتر هادوك لو فلاكون لي جاي غود جيرل فلاكون بايتي بالدوغي بالبلو هادوك جي با سونتي لي دو بارفان هادوك سي دي زيديسيون ليميتي ما على باليش لا سونتور تاعهم كاين غود جيرل جاي لو فلاكون جاي نوار وفيه دي بوين بلون هادوك جي با سونتي لو بارفان سانسيرمون لو فيري غود جيرل اللي خرج لو ديرني هذاك لو فلاكون روج puisque la plupart des autres parfums خرجوا فيهم édition rouge كيما لوسي أرماني rouge كيما Good Girl rouge donc خرجوا Good Girl rouge هذاك le very Good Girl
c'est un parfum اللي يتبدل complètement على le parfum هذا good girl اللي ما تحملش اللي ما تحملش l'intensité du good girl l'original. Le very good girl غادي يعجبها. Il est fruité ماشي كاع ombre floral. il est fruité floral. c'est un parfum اللي تنجمي هذاك le very good girl ديريه سوا في الصيف سوا في الربيع. ماشي البارفان تاع الشتا. انا بالي فيه لا نوت دو ديبار تاع ليتشي، من بعد ابري 2 زور تجي لا نوت دو روز لا روز، من بعد تكمل بار فاني بار لا نوت دو فاني. هذا هو لو فيري جود جيرل. انا ما عجبنيش البنات كيما لو بروميي. لو كود كور تاعي تاع هادو لي بارفان جود جيرل سي لوت بارفان لو كلاسيك. سي بور سا لو فلاكون هذا ال 80 راه غادي يكمل، ميم لو لي ما راهش باقي فيه بزاف، وان شاء الله راني نعاود نشريه. لو بري تاعه ça dépend millilitres, ça dépend ميترو، ça dépend. دونك روح من 9000 ل 30 مليلتر حتى ل 16000 15000 حتى ل 14000. كاين اللي يبيعوا 14000. هذا جو بارل دو فلاكون سول بلا لو لي بلا لو كوفري. هكا تلقوه 18000 17000 سولون لوندروا وين تشروه. كاين ميم الفورم تاع لا 150 مليلتر. البنات هذا هو لو بارفان ننصح به اللي ما شماتاش تشماه. بارفان تري سكسي تنجمو ديروه في لو جور دو مارياج. قلت لكم انا درته في لو جور تاع عرسي. وهذاك لو بارفان اونيك اللي ديريه في ليله العرس تاعك توجور تكارديه لروحك، ما ديريش طول طون. هذه هي. بلا ما نطول عليكم البنات، هذه هي لا فيديو تاع اليوم. كيما عودتكم كل يوم تقاسم معكم ان بارفان. ما تبخلوش عليا لي كومونتير، تقاسموا معايا مام لي بارفان اللي راكم تستعملوهم بكثره في ديرنييرمون. رايكم تاني نتوما في لي غود غيرل وراه اللي عجبكم. اللي تعرف هذاك ليديسيون بايتي دوري بلو جاوبني في لي كومونتير. باغ كونطخ غود غيرل فيلفيت فاتال هذاك لو روج اللي جاي دان هذاك يشكروا فيه. يقول كان بارفان تري انتونس على هذا، بصح جي با سونتي لو بارفان بيناتنا. دونك بلا ما نطول عليكم حتى نتلاقوا فيديو جديده، والسلام عليكم.